ومن بعد في التتمة غنشوفو بالنسبة exercice بالنسبة للكا د libération partielle. أوكي. نهار 6 في شهر 3 2019 une société anonyme est constituée au capital de 1 million de dirhams divisé de 10 000 actions de 100 dirhams chacun. Donc le capital il y a 1 million de dirhams. chaque action القيمة تاعها 10,000 درهم بحيث أن كل la valeur nominale تاع كل action هي 100 درهم. Seule la moitié du capital est libérée à la constitution par versement au compte bancaire de la société. Donc في la libération عندنا la moitié يعني libéré لنا غير نص تاع الكابيتال. نهار 10 في شهر 3 2019 la société règle par chèque les frais de constitution. Donc les frais القيمة تاعهم 14,600 درهم. ونهار 15 في شهر 9 2019 le conseil d'administration demande aux actionnaires la libération de l'autre moitié accordée un délai de 15 jours. Donc هنا طلب منهم la libération تاع النص الثاني من le montant. Donc les fonds appelés ont été déposés en totalité au compte bancaire de la société. المهم هادشي كامل تفيرسا في الكونت بانكير تاع la société. Donc passer les écritures comptables de constitution du journal de la société. Donc هنا كما قلنا ما عندناش عندنا seulement les apports en numérique يعني كلشي جاب فلوس القيمة تاعها يعني ما عندناش des apports en nature وبالتالي غنستعملو غير كونت واحد اللي هو associé compte d'apport en société اللي هو 3461 غنديبيتيو هاد الكونت وغنكريديتيو كونت كابيتال بلا فالور تاع 1 مليون دو درهم. اوكي بالنسبة هنا la constatation de la partie non appelée بالنسبة لداكشي اللي باقي non appelé يعني النص اللي non appelé كنستعملو الكونت اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي كنديبيتيو وكنكريديتيو كونت اسوسي كونت دابور ان سوسيتي يعني هذا هو اللي نون ابلي اللي القيمه تاعو نص اللي هو 500 الف درهم. اوكي اللي نيميرو د كونت تاعو هو 11 19. دونك الا بغينا نشوفو لا ليبراسيون دو لا بروميير بارتي فانه كنليبريوها باغ شيك بونكير يعني حنا قلنا لا ليبراسيون باغ بونك صيفطنا للشنك باغ شيك باغ بونك فبالتالي غادي ديبيتا كونت بونك وغادي تكريديتا كونت اسوسي كونت دابور اون سوسيتي يعني هادوك الفلوس مشاو في لا بونك وبالتالي لي فخي دو كونستيتيسيون سون ريغلي دو لا فالور 14600 درهم باغ شيك بونكير. اوكي لهنا هادشي كامل كنا شفناه. دابا هنا l'appel ou l'appel de la libération de la seconde moitié تاع النص الثاني فإنه هنا فين غتكون واحد شوية تاع الاختلاف. هنا فين غادي نرجعوا لهاد الكونت هذا اللي قلنا ليه نو ابلي فبالتالي هذاك الكونت اللي كان اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي كاين في الديبي كنكريديتيوها ولا اكس ولا كان في الديبي ولا في الكريدي ولا اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي وكان ديبيتيو الكونت اكسيونير كابيتال سوسكري اي ابلي. دونك هذا اللي كان نو ابلي ها هو دابا ولا ابلي. اوكي بلا ميم فالور تاع لا مواتي الثاني اللي هي 500 الف درهم وبالتالي ما يمكنش هاد الكونت هذا يبقى في الديبي فبالتالي غادي نكريديتيو وغادي نديبيتيو كونت بنك حيتاش فيرسينا فلوس باغ لا بنك. دونك هاد الكونت هذا اللي كان اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي في الديبي ها هو ولا في الكريدي. دونك حتى هنا الاختلاف هو اللي تيكون هو اللي جديد لحد الان انه هذاك الكونت اللي كان نو ابلي اللي كان حاطينه الديبي نو ابلي كنكريديتيو وكنديبيتيو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي حيت اللي كان نو ابلي ولا ابلي ومن بعد هذا هو كنحيدو من الديبي كنحطوه في الكريدي وكنديبيتيو الكونت بنك. اوكي نشوف واحد التمرين واحد اخر اللي هو تا هو خصنا نكونوا عارفينه في الكا د لا ليبراسيون بارسيال. Le 1-1, une société anonyme est constituée au capital de 2 millions de dirhams et divisée en 10 000 actions de 100 dirhams chacun. على capital شحال من action عندنا 10,000 و la valeur تاع كل action هي 200 درهم. Seule la moitié du capital est libérée à la constitution par versement au compte bancaire
دو لا سوسيتي. اوكي، هنا قلنا لا فيرسمون لا موitié de capital هي لا ليبرال. بالنسبة لي زابور، عندنا لي زابور اون ناتور اللي القيمة اللي فيها ان ايموبل اللي هو 160,000 درهم. هاد ليموبل فيه القيمة تاع ليموبل فيه واحد التيران القيمة تاعو 40,000 درهم، وبالتالي بقات لنا شي حاجة شيطة. حنا غنشوفو من بعد كيفاش غنديرو لها لا كونستاتاسيون. دونك هذا الإيموبل كله غير الأرض تاعو ساوية 40,000 درهم، ولكن كاينة اون ديت اللي القيمة تاعو 600,000 درهم من عند لا بنك، وكذلك جاب ان ماتيريال دو ترونسبور القيمة تاعو 200,000 درهم. Se sont libérés immédiatement et en totalité de la constitution de la société. حنا عارفين بلي ديما لي زابور اون ناتور ليبراسيون تاعهم كتكون توتال. اما بالنسبه لي زابور اون نيميرير فالقيمه تاعهم 800,000 درهم، دون اون بار دو 25% ليبيري. دونك هنا لا ليبراسيون تاع هاد لي زابور اون نيميرير اللي القيمه تاعو 800,000 درهم، فانه ليبرا غير 25% واللي عنده الحق فيها par versement à la banque. دونك هنا لا ليبراسيون تاع هاد لا فالور فقط 25%. ونهار 10 في شهر واحد لا سوسيتي ريغل باغ شاك لي فخي دو كونستيتيسيون اللي القيمة تاعهم 15,300 درهم. ونهار 1 شهر 6 le conseil d'administration appelle les actionnaires à libérer la deuxième quart et accorde une délai de 15 jours. دونك نهار 1 شهر 6 قال لهم باش يجيبوا الربع الثاني من المونطون اللي جابوا. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel par versement de fonds au compte bancaire à la société. يعني كاع لي زاكسيونير جابوا الفلوس، ما تعطلوا ما والو، حيت تعطلوا هذاك واحد الكا اخر. Passer les écritures comptables de constitution au journal de la société. كيف ما قلنا هنا عندنا دي زابور اون ناتور اون نيميرير، يا اما نحسبوهم اسوسي كونت دابور اون سوسيتي، يعني يا اما بجوج نخشيهم في كونت واحد، ولا نفرقوهم. لي زيكريتور بجوج صحاح. تقدر تكون تكتب هنا ابور اون نيميرير القيمه تاعهم، ابور اون ناتور شحال القيمه تاعهم، وتحط لا كابيتال سوسيال كما شفنا في التمرين الاول. كاع لي زيكريتور بجوج فانهم صحاح. اوكي، والقيمه تاع لا كابيتال هي 2 مليون. هذه هي لا سوسكريبسيون دو كابيتال دو لا سوسيتي. دابا نشوفو نديرو لا كونستاتاسيون دو لا بارتي نون ابلي، يعني داكشي اللي نون ابلي اللي هي 75%. وبالتالي اش دينا هاد المونطون اللي هو اون نيميرير 800,000 درهم، الا ضربناه في 75% يعطينا 600,000 درهم. هذا نون ابلي. داكشي كنحطو الكونت 11 19 اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي في الديبي، وكنكريديتيو كونت اسوسي كونت دابور اون سوسيتي. هادشي اللي نون ابلي. بالنسبه لي زابور اون ناتور عندنا ان تيران القيمه تاعو 400,000 درهم. بوغ التيران التيران هو القيمه تاعو 400,000 درهم، ولكن قلنا التيران هو غير بارتي من ليموبل. دونك داكشي اللي بقى كاملو من هاد 160,000 درهم الى نقسم منهم 400,000 فانه هذيك هي القيمه تاع لو باتيمون اللي هي 1,200,000 درهم. دونك هذه غير قيمه التيران، والباتيمون كاملو القيمه تاعو 1,200,000 درهم. الا جمعناهم غتعطينا القيمه تاع ليموبل كامل اللي هي 160,000 درهم. دونك هنا غير فرقناهم. كذلك عندنا ان ماتيريال دو ترونسبور. بوغ ماتيريال دو ترونسبور ها هو القيمة تاعو هو 200,000 درهم. وكذلك هذا الشيء بالنسبة للديبي. وبالنسبة للكريدي عندنا لي زومبرانت اون بري دي زيتابليسمون دو كريدي. لومبرانت من لا بنك اللي قيمة تاعو 600,000 درهم، وبالتالي لاسوسي كونت دامبور اون سوسيتي اللي جاب هاد لاسوسي هذا اللي هي 1,200,000 درهم، باش يبقى عندنا ليكيليبر في الكونت ديالنا. دابا ندوزو لا ليبراسيون du quart des apports en numérique. دابا هداك الشيء اللي كنا شفنا، هاد الشيء اللي هو نون ابلي هذا هو اللي لا ليبراسيون اون ناتور. دابا اللي نشوفو لا ليبراسيون اون نيميريك اللي هي ابلي، ما فيها حتى شي مشكل. كنديبيتيو كونت بنك وكنكريديتيو يا اما اسوسي كونت دابور اون سوسيتي ولا اسوسي كونت دابور
en numéraire حيتاش هي فلوس. حتى لهنا الأمور واضحة وما كاين حتى شي إشكال. كذلك les frais de constitution اللي خلصناهم par chèque bancaire القيمة تاعهم 15300 درهم. واخا هنا لابيل دو دوزيام كار هنا فين كيكون واحد شوية تاع الإشكال. اش قلنا؟ كنا حاطين هنا في الديبي الكونت اللي هو نو ابلي اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. فاش كنجيو هنا في لابيل تاع دوزيام كار هذاك اللي كان في الديبي كنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي وكنديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري اي ابلي نون فيرسي حيت باقي ما فيرسيناهاش. دونك هذا يعني هاداك الشيء لا فالور تاع دوك الفلوس اللي كانت نو ابلي ها هي ولات ابلي. اوكي وبالقيمة تاع 800,000 درهم اللي هي القيمة اون نيميرير ها هي 800,000 درهم في بورسونتاج تاع 25,000 درهم. هذه هي لا ليبيراسيون. هذه هي لا ليبيراسيون تاع الدوزيام كار حيت قلنا تاع الكار الأول ما عندناش فيه حتى شي إشكال. لا بنك كونت اسوسي كونت دابور اون سوسيتي. في الدوزيام ابيل هي كيكون عندنا فيها الإشكال. هذاك اللي كان في الديبي نو ابلي ها هو ولا في الكريدي يعني وكنديبيتيو كونت اكسيونير كابيتال سوسكري اي ابلي يعني اللي كان نو ابلي ها هو ولا ابلي. وبالتالي ما يمكنش هاد الكونت هذا اكسيونير كابيتال اي سوسكري نون فيرسي يكون في الديبي كنكريديتيو ها هو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي وكنديبيتيو كونت بنك. دونك هنا حتى لحد لهنا الإشكالية كتكون غير في هاد الكونت هذا في لابيل تاع الدوزيام كار ولا عاوتاني تاع التخوازيام كار نفس ما كيتبدلش شي حاجة جديدة تيبقاو نفس لي مونطون ونفس لي كونت. اوكي دونك هذا كان هما لي زيكزامبل ولا لي زيكزيرسيس اللي شفنا في هاد لا فيديو هادي. ان شاء الله ندوزو البارتي الثانيه هي لو كا دو لاكسيونير ديليجون ولا لو فيرسمون انتيسيبي غنشوفو تا هو كيفاش كنديرو حتى نحسبو لهاد الكا هذا. دونك ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.